الاصحاح السادس عشر. وكانت الي كلمة الرب قائلة: يا ابن ادم، عرف اورشليم برجاساتها وقل: هكذا قال السيد الرب لاورشليم: فمررت بك ورأيتك مدوسة بدمك، فقلت لك: بدمك عيشي. قلت لك: بدمك عيشي. جعلتك ربوة كنبات الحقل فربوت، وكبرت وبلغت زينة الأزيان، نهد ثدياك ونبت شعرك. وقد كنت عريانة وعارية، فمررت بك ورأيتك، وإذا زمنك زمن الحب، فبسطت ذيلي عليك، وسترت عورتك، وحلفت لك، ودخلت معك في عهد، يقول السيد الرب، فصرت لي. فحممتك بالماء، وغسلت عنك دماءك، ومسحتك بالزيت. وألبستك مطرزة، ونعلتك بالتخس، وأزرتك بالكتان، وكسوتك بزا، فاتكلت على جمالك، وزنيت على اسمك، وسكبت زناك على كل عابر فكان له، وأخذت من ثيابك، وصنعت لنفسك مرتفعات موشات، وزنيت عليه. أمر لم يأتي ولم يكن، وأخذت أمتعة زينتك من ذهب ومن فضة التي أعطيتك، وصنعت لنفسك صور ذكور وزنيت بها، صور ذكور وزنيت بها. أنك بنيت لنفسك قبة، وصنعت لنفسك مرتفعة في كل شارع، في رأس كل طريق بنيت مرتفعتك، ورجست جمالك، وفركت رجليك لكل عابر، وفركت رجليك لكل عابر، وأكثرت زناك، وزنيت مع جيرانك بني مصر الغلاظ اللحم، وزدت في زناك لإغاظك، فها أنا ذا قد مددت يدي عليك، ومنعت عنك فريضتك، وأسلمتك لمرامي مبغضاتك بنات الفلسطينيين، اللواتي يخجلن من طريقك الرديء. وزنيت مع بني أشور، إذ كنت لم تشبعي فزنيت بهم، ولم تشبعي أيضا، وكثرت زناك في أرض كنعان إلى أرض الكلدانيين، وبهذا ايضا لم تشبع.